ما شاء الله سبحان الله. ما شاء الله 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 ما شاء الله. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن. سبحان الله سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك
سبحان الله سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. आवाज फुल कर दें फुल कर दें. الذين يذكرون الله قياما ولله ملك السماوات والأرض سبحان الله. नारे तकबीर. शान कुरान मिस्री कुर्रा अहमद अल जोहरी. यकीन करें दो हाथों ने दिल लफाज नहीं है भाईजान. कुरान पढ़ना इन मिस्रियों पे एंड है बस. ये बात माननी पड़ेगी. الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. صوت يدخل القلب بدون استئذان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله وعلى جنوبهم. الذين يذكرون الله قياما
شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما أجمل ما أجمل ما شاء الله ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته سبحان الله وما للظالمين من أنصار. ما شاء الله ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي क्या बात है माशाअल्लाह माशाअल्लाह कमाल कमाल ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله 100% كل آية بتكميل القراءات ما شاء الله سبحان الله ربنا إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم
إذا السماء وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. الله ما شاء الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. नारे तकबीर, अज़मत कुरान. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نورت قلوبنا بالقرآن ما شاء الله سبحان الله. الذي خلقك فسواك فعادك. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. في أي صورة ما شاء ما شاء الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين. سبحان الله سبحان الله. وما هم عنها بغائبين.
سبحان الله. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. سبحان الله. والأمر يومئذ لله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. ما شاء الله. क्या बात. ما شاء الله. ما شاء الله. وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. مرة أخرى. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. क्या बात है. क्या बात. سبحان الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها رجت الأرض أثقالها
مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك